خلاص. تقتل مرت اخويا، لك هجمت بيتنا. في الحلقة القادمة. انا صوجني انت اسوي براسك خير. كان براسي خير غصبا ما عليك وعلى خلفك. شكوك أمير وصلت للمنفذ، لكن رح يوصل للمدبر؟ يما تتوقعين سالم ممكن يسويها ويقتل رنا؟ خان الذهب غدا 7:30 بتوقيت بغداد على أمبيس العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.